خيمة الصيف بأبها تشبه البدر وأبها، فإذا نادت أجبها، فائز إن تقتربها. خيمة الصيف بأبها. حياكم الله أعزائنا الحضور وأعزائنا أيضا المشاهدين، وكما عودناكم وكما وعدناكم فرقة ماسة متعة ووناسة بإذن الله تعالى. حنرضي الصغير والكبير في هالليلة الجميلة، في هالليلة الرائعة الممتعة صراحة. بإذن الله حتشوفون مسابقات ثقافية وأيضا مسابقات منها الحركة ومنها الفائدة بإذن الله. الكبير والصغير حيشارك معنا في هالليلة الجميلة، في هاي الليلة الرائعة. وبالنيابة عني وعن إخواني أعضاء فرقة ماسة الإعلامية جميعا نحيي من قام بهذا الملتقى الطاغي بشعبيته، ملتقى خيمة أبها، ونخص بالشكر والتقدير مجلس التوعية والإرشاد بأبها، شاكرين لهم ومقدرين. ولذلك سمعوني أقوى تحية، تحية قوية. يا سلام عليكم يا سلام. طيب خلونا نبدأ بالمسابقات الثقافية والحركية. عطوني أقوى تحية للمبدع سعيد الشهراني، تحية قوية. السلام عليكم، مساكم الله بالخير. أشوف الجو نايم ما أدري ليش. السلام عليكم. لا باقي نايمين. السلام عليكم. ما شاء الله تبارك الله. طيب حنا موجودين معكم في خيمة أبها السياحية الدعوية رقم 6. في الأولى الثانية الثالثة كنا متواجدين معاكم في هالخيمة، بس أنا أشوف التفاعل اليوم نايمين ما أدري ليش. نبدأ ولا ما نبدأ؟ لسه نايمين. نبدأ ولا ما نبدأ؟ طيب نبدأ بالشباب لأنهم الجوهر المخيم هنا. نبدأ بالشباب. وين الشباب اللي موجودين؟ تفضل. اللي جالس هنا. أيوة ما فيها. أنزل لك شباب يجيبونك. ها لازم، حنا طلبناك. طيب اللي وراك، اللي وراك. أيوة تفضل. أيوة يا سلام. خلونا نشوف. طيب الثنائي اللي هناك، الثنائي. أيوة أنتوا اللي جنبك. تفضلوا تفضلوا معنا. طيب تفضل معنا. أيوة يا سلام. يا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا ألف. طيب ناخذ واحد من المنظمين ما في مشكلة. تفضل حبيبنا اللي تنظم هنا. حبيبنا تعال تعال. يا مرحبا ألف. وين؟ أنا اخترت 1 2 3 4 أبيهم بغترهم. ارتاحوا ارتاحوا. عطهم تحية، عطهم تحية اللي بغتر. الثنائي هذاك تعالوا. أيوة يا سلام. في مسابقات كثيرة لكم بس ارتاحوا. عندنا أبغى الشباب شوي. الشباب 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 الشباب. طيب تعال. ايش اللي لا تفضل تفضل معنا. قم. 1 2 3 4 5. طيب يا سلام يا سلام يا سلام. خلونا نشوف خلونا نشوف. تعال انت اللي تشر تعال. طيب اللي لابس غترة بيضاء تفضل. ايوه يا سلام يا مرحبا. طيب اتعرف عليكم. عبد الله القحطاني. يا اخوي ارفع صوتك الناس يبغون يسمعونك. عبد الله القحطاني. عبد الله القحطاني. سلمان القحطاني. سلمان. عبد الرحمن القحطاني. عبد الرحمن. سعد السرحان. سعد. القحطاني. انس. باقي واحد. وينه؟ وينه؟ يا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا. اسرع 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 اسرع. يا مرحبا ألف. تعرف عليك؟ زياد عارم. زيد. طيب احنا نشوف في بيوتنا دايم لما يرجع الواحد من الشغل من الجامعة من أي مكان، شوف أشياء منثرة، شغل منثر، حنشوفها موجودة الليلة معنا. أنا بعطيكم أوامر لازم تسوونها بس تحملوا. جاهزين يا جمهور؟ جاهزين؟ طيب أول شيء فسخ الغترة وخلها قدامك. لا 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 خلها قدامك، خلها قدامك.
يا سلام، فسخ الغترة، أسرع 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 أسرع. يا سلام، فسخ الغترة وخلها قدامك. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. طيب، اللي في جيبك حطه على الغترة، اللي في جيبك حطه على الغترة، كل اللي في جيبك. يا سلام، اللي في جيبك قلت كله، حتى القلم، حتى أي شيء، أي شيء، فلوس، كل شيء، نزل اللي في جيبك. يا سلام ما شاء الله. اللي معه ساعة يفسخها، شغل ما فيه. اللي معه ساعة يفسخها. طيب، فسخ الكبك كمان، فسخ الكبك كمان. يلا أسرع أسرع، فسخ الكبك، فسخ الكبك. ها أشوف بسرعة، أسرع أسرع. فسخ الأزرار اللي قدام، فسخ الأزرار اللي قدام. يا سلام، باقي الكبك، فسخ الأزرار اللي قدام كلها الأربعة. يا سلام. طيب، الأحذية الله يعزكم خلوها قدام. لا لا، هنا. ارجعوا ورا، خلوا وجهكم للوحة اللي ورا، خلوا وجهكم اللوحة اللي ورا وقدموا شوي. حنا نشوف في بيوتنا كل يوم، نشوف هذه الأشياء موجودة قدامنا، صحيح ولا لا؟ ممكن نشوف بعض الأشياء موجودة قدامنا، اللي منثر أغراضه واللي منثر كل شيء زي كذا. ومن هو الضحية؟ من هو الضحية؟ الأم. فإذا ما ساعدنا أمهاتنا وما ساعدنا أخواتنا النساء، هذه مصيبة. وخيركم خيركم لأهله. أعطونا تحية للشباب أول شيء. طيب، الآن راح تشوفون الشباب إذا بدت الشارة مع مهندس الصوت، إذا بدت الشارة يرجعون يلبسون مثل ما كانوا، نفس الشخصية ونفس ما كانوا عليه، وأول واحد يخلص هو اللي راح يربح معنا الهدية. جاهزين؟ جاهزين؟ خل نظر قدام. شايفين الأغراض؟ شايفين الشغل؟ شايفين المأساة اللي هنا؟ كل هذه نشوفها في بيوتنا كل يوم. إذا سمعنا الشارة، أول ما نسمع الصوت النشيد يرجعون على طول يلبسون أدواتهم وأغراضهم وعلى طول. يلا بدأ النشيد. يا سلام، يلا أسرع، يلا أسرع. يا سلام، وين التحية الجمهور؟ وين التصوير؟ يا سلام يا سلام يا سلام، يا ما شاء الله يا ما شاء الله. يا سلام عليكم، يا سلام. أسرع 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 نشوف. يلا أسرع أسرع. وين اللي خلص؟ وين اللي خلص؟ وين الطاقية؟ يلا أسرع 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 أسرع. وين الجمهور؟ وين الجمهور؟ اللي يخلص متأخر يعني معناتها ها في البيت وضع مشكوك فيه. يلا أسرع أسرع. ها، وين اللي خلص؟ وين اللي خلص؟ أول واحد هنا عبد الله. طيب، عطوا تحية، يستاهل يستاهل. يعني اللي وراه كلهم مشكوك في وضعكم، أعطوه تحية، يستاهلون كلهم. تفضل معنا، تفضل معنا. تعرف عليك مرة. زياد محمد عارم. فيك يا الأخ زياد، أعطوا تحية، تحية قوية قوية قوية، فوق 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 فوق. طيب، اللي بعده إيش يعني؟ خلاص في فايز، أعطوه تحية، يستاهلون يستاهلون يستاهلون. طيب، راح تأخذ الهدية من المنظمين. الآن فقرة إنشادية مع فرقة ماسة الإعلامية. خلوكم معانا وراجعين للمسابقات والألعاب. خيمة الصيف بأبها تشبه البدر وأبها، فإذا نادت أجبها، فائز إن تقتربها. خيمة الصيف بأبها.
فوا عجبي ممن يذوق حلاوة الدنيا لحب رسول الله، هل يستطع لها صبرا؟ فصلوا عليه تغنموا بصلاته، تعطوا كل واحدة 10. صلوا عليه. وأول الفال ذكر الله، أول الفال ذكر الله، أول الفال ذكر الله، أول الفال ذكر الله، والشياطين نخزيها، والشياطين نخزيها. أول الفال ذكر الله، أول الفال ذكر الله، والشياطين نخزيها، والشياطين نخزيها. يا محمد يا شفيع المسلمين، يا محمد يا شفيع المسلمين، رددوا يا ملا صلوا عليه، يا دودو يا ملا صلوا عليه. يا محمد يا شفيع المسلمين، يا محمد يا شفيع المسلمين، رددوا يا ملا صلوا عليه، رددوا يا ملا صلوا عليه. يا لا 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 يا لا لا يا لا لا والنبي يا صلاتي عليه، يا لا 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 يا لا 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 والنبي يا صلاتي عليه. يا لا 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 يا لا لا يا لا لا كل واحد يصلي عليه، يا لا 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 والنبي يا صلاتي عليه. يا لا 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 يا لا لا يا لا لا والنبي يا صلاتي عليه. يا لا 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 يا لا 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 كل واحد يصلي عليه، وكل واحد يصلي عليه، كل واحد يصلي عليه. أشرق النور وبانا مرحبا بمن أتانا، أيها الزائر أهلا لك في القلب ما كان. ويا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا يا لا لا أشرق النور وبانا. يا لا لا يا لا يا لا لا يا لا لا يا لا يا لا لا يا لا لا يا لا يا لا لا أشرق النور وبانا. يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا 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 أشرق النور وبانا. ضيفنا أهلا بك هللت أنوارك، ضيفنا أهلا بك هللت أنوارك، أنت بين أهلك أنت بين أهلك قد نزلت دارك. ويا لا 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 يا لا لا يا لا يا لا لا يا لا لا يا لا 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 أشرق النور وبانا. يا لا لا يا لا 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 يا لا لا يا لا يا لا لا يا لا لا يا لا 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 أشرق النور وبانا. يا هلا بمن حضر حفلنا له الفخر، يا هلا بمن حضر حفلنا له الفخر، بجيتكم طل القمر بجيتكم طل القمر، ويا كراما يا برار. يا لا لا يا لا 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 يا لا لا يا لا يا لا لا يا لا لا يا لا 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 أشرق النور وبانا. يا لا لا يا لا يا لا لا يا لا لا يا لا يا لا لا يا لا لا يا لا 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 أشرق النور وبانا. أشرق النور وبانا.
أشرق النور وبانا أشرق النور وبانا. تكمل فاك. به البدر أبهى فإذا نادت أجبها فائز إن تقتربها خيمة الصيف بأبهى. السلام عليكم، وجيناكم من جديد. ها تبون مسابقات؟ لا والله لا الصوت لسه مرة. نايمين، والله صوته مرة. لسه نايمين باقي. نبي تشعللون المسرح، نبي فوق. طيب الحين كذا نبغى نختار مجموعة. ها نبي نختار مجموعة، لكن أبي ناس صراحة جدا متحمسين اليوم بإذن الله ها مين؟ طيب ننزل. طيب نبغى كبار شوي، متوسط، ثانوي. تعال أنت. أي لا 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 هذا ثوب. أيوة تعال يابا. لا لا بس ثوب. أيوة أنت. طيب هنا تعال من الجهة هذه عندي، تعال أنت هناك. تفضل. أيوة وأنت. طيب باقي كذا 3. وصل. يا سلام. ها مين ها مين مين اللي بالاخير؟ ها وين؟ تعال انت. ايوه هنا 2 وصلوا. ايوه هذا بس. طيب السلام. طيب كذا وصلوا الستة. صف واحد كذا. كم كذا العدد؟ 4 5 3 4 طبعا. شوف 4. ايوه تعال ايه كذا 4. ما شاء الله تبارك الله، واضح انهم متحمسين جدا. متحمسين يا شباب؟ طيب اخترتك، يمكن اخطأت انا. طيب مش مشكلة، ناخذ نسوي تصفية، مش مشكلة. طيب طريقة المسابقة مسابقة جدا لطيفة طريفة ظريفة، يبغى لها شوية سرعة ويبغى لها شوية حماس. طيب ودنا نغير كاريزما شوي. إذا بتعرف على الأسماء ما بيك تقول اسمك فلان، لا، أبيك تقول اسمك وتقول أتحداك. حلو؟ كيف؟ طيب أنا الحين اسمي إيش؟ حامد حسين صالح عليان. حلو؟ بس بقول حامد عليان وأتحداك. حلو؟ ايوه تاشر اللي جنبك. طيب قدم شوي، واخر واحد اشر عليه. اوكي خلهم يقدمون شوي بس على طيب ودي نعطيكم الحركه العسكريه شوي، بس حركه في المكان عشان نعطيكم جو المسابقه. حركه اسرع. قدام. فكروا معي. ورا. يا سلام. قدام. ورا. بسم الله عليك. طيب نتعرف الحين على الاسماء وتقول ايش واتحداك. اوكي طيب بسم الله. مو شعر بس اقول اسمك شوي. عبد الله سعيد فرحان. لا اقول عبد الله سعيد فرحان واتحداك بصوت قوي. طيب عبد الله سعيد فرحان واتحداك. عبد الله سفر السرحاني واتحداك. سمعتوا يا شباب؟ ها يا اللي ورا سمعتوه؟ ما سمعوك يا شيخ، ابيك تعيد بقوه. ايوه عبد الله سفر السرحاني واتحداك. حسان ثابت السرحاني واتحداك. عبد القادر محمد الحوضي واتحداك. سامع احمد عجل. طيب دقيقة، هذا عندي، هذا هو بيتحداني اصلا. طيب عطنا اسمه. هاشم صالح الحربي واتحداه. يا اخوي ارفع صوتك. هاشم صالح الحربي واتحداه. يا سلام عليك يا سلام. اسرع التحدي. طيب كم العدد كذا؟ 3 أو 7. لازم نطلع واحد لأن المسابقة تحتاج 6. لا المسابقة تحتاج 6. طيب هم 6 العدد. طيب. 6. لا العدد 6 كذا. اي ممتاز. طيب شوفوا ركزوا معي، انتم مجموعة وذولي مجموعة. حلو؟ شفتوا كيف؟ مجموعتي هذولا وانت مجموعتك عدد. لا الحين تحدي بينهم. انا مجموعتي ذولا راح يتحدونك. طيب قبل كذا يا سعيد احنا ما ودنا ناخذ 4 أشخاص. حلو؟ لان يمكن نغير طريقة المسابقة ونخليها جدا بيهم متحمسين. الحين لو سويناها يمكن شوية ثقل. فاول شيء خلينا نبدا بالتصفية، نبي نطلع 2. حلو؟ بعد ال2 نبدا المسابقة الحقيقية. حلو؟ اكيد خلاص؟ اي ركز معي. طيب انا اذا قلت قدام تروح ورا، واذا قلت يسار تروح يمين. شنقي بنقي هونغو. اوكي؟ طيب
طيب اعطونا اقوى تحيه، تحيه قويه لهم. يا سلام. طيب مع بعض ها، يلا برافو ولا تزعل. قدام. يا سلام. وراء. يسار. شوي اقروا عليه يا شباب. يمين. يا سلام. طيب نبدأ. طيب نعد مع الجمهور. 3 1. بسم الله وعلى بركة الله نبدأ المسابقة. تصفية نصفي 2. يمين. يا سلام. هنا عندك ساهر. كيف حالك؟ عندك ساهر هنا. سو كذا. قدم شوي. قدم. اعطوه تحية دوس استاذ. دوس تحية. دوس تفضل يعطيك العافية. باقي واحد. المسابقة جدا جميلة والهدية أروع من الرائع. بخصوص ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله أجواءكم جدا جميلة. طبعا نحن من أهل الرياض ونتمنى مثل هذا الجو ما شاء الله تبارك الله. طيب سيدة وش سيدة؟ يعني قدام صح؟ ورا. يسار. في واحد ها آخر مرة. طيب قدام. ورا. يسار يمين يسار. يسار يمين يسار. يسار يمين يسار. قدام. ورا. قدام. ورا. يسار. يمين. كيف حالك؟ طيبين. شلونك؟ ابيك تعطيني وش بتسوي في الاجازه ان شاء الله؟ وش طموحك انت انسان؟ وش طموحك؟ لا بس حقين جدة هذولا لازم لهم لا وقت خاص. لا انا اعرف ايش طموحك ودي انك يعني تكون رجل عبقري في الحياه، صح ولا لا؟ والرجل العبقري ما يخسر ويعطيك الف عافيه، واعطوه تحيه استاذ تحيه. ارجع هنا. عرفت تصرفتك صح؟ طيب الحين نبدا المسابقه الاصليه. طيب شوف ركزوا. طلع. الان ابي كذا صف كذا، صف. ايوه صف يا رب يفهمون. صف فصل. لا امزح. طيب شوفوا ركزوا معي، انا بقول قصه انا والاستاذ سعيد. حلو؟ ركزوا معي. واذا قلت سعد تروح تنقز تجيب بخاخ. سعد هنا سعد وهنا سعيد. ركزوا معي ويا الجمهور ترى انتم الحكم. وخر كذا يا سعيد منهم شوي. شوفوا ركزوا معي. طبعا بيبقى واحد صح ولا لا؟ هذا الواحد رشوه، خلوه اليوم يشيب يا شيخ. خلاص؟ طيب ناخذ برافو بس لا ترشون احد ها؟ طيب هذا سعد وهنا سعيد. اوكي؟ لا رش فوق، وش ترش اللي بيطلع برا. فاهم؟ طيب بسم الله وعلى بركة الله. يوم من الايام شدينا الرحال من الرياض الى ابها البهية، وصراحة شيء استغربت في اهل ابها انهم طيبين وذو بشاشة ويضحكون ويستانسون يحلى لهم يا رب. يوم رحت ابها قابلت مسفر. ايوه ركز. يوم قابلت مسفر قال لي رحت سفير. وهذا سفير جدا متفاعل معنا. وهذه المسابقة جدا. سعيد وينك يا سعيد؟ موجود معك. لا ترشوا لا هذه بروف. هو انا ما دخل والله ما دخل والله تجربة والله. الحمد لله. الآن بنبدأ المسابقة خلاص. أعطوني كذا تحية لهم، تحية عشان يتحمسون معاي. يا سلام. طيب نعد مع بعض يلا. 3. لا عيد. لا عيد من جديد. أبي صوت قوي. يلا. لا قوى. وخاصة الفئة الأشبال كذا نبي صوت قوي. خلاص. طيب يلا. ونبدأ المسابقة. مو أيوه هدي شوي. طيب رحت إلى أبها وصراحة وعدونا الأخوة هناك أن بيمشونا بيودونا وحركات منها الفلة والوناسة. وناسة. سعد مركزين معليش. سعد رشوه. لا رشوه الحقه. ايوه وراه ما يروح. ايوه خلاص تعال خلاص والله خلاص راح والله ذا مره يا شيخ. والله رحمت الرجال مسكين يا اخي. خلاص روح مكانك ترى رجع يا شباب. ما عليه ارجع طيب الان بقى كذا 3 صح؟ طيب نرجع واحد. الان نشيل كذا كل واحد. ايوه حطه على جنب. لا خلاص سامحوا عشاني مسكين يا اخي حبيب والله. طيب الحين الحين تحدي قوي.
لأن الهدية مرة قوية والفائز صراحة جدا قوي، ويا ترى من سيفوز معانا في هذه المسابقة الجميلة؟ وش تبي أنت؟ اطلع برا. خلاص يا اخوي أعطوه تحية، والله يستاهل، أعطوه تحية، أعطوه تحية. دحدر دحدر دحدر. هو يبغى تحية بس ما أعرف كيف يجيبها. أعطوه تحية مرة ثانية، تحية تحية تحية. اشوف في واحد متحمس هنا طيب. يا حامد. منهم؟ في واحد قدام هنا. والله شوف يا سعيد، تبي تعرف المتحمس؟ اليوم بيفوز معنا، إذا فاز معنا أنت تقول له أنت متحمس. ها وقالوا قبل المسابقة ايش؟ أتحداك. وشوف عاد قد التحدي، أنا عندي جمهور مع بعض. يلا 3 ونبدأ المسابقة. رحت أبها الحين غير أسعد سعيد. سعد عفوا سعد سعيد. اي نفسها سعد سعيد، اي نفسها مكنها. طيب في اختلاف؟ إيه عشان سلسه كذا. لا سعد سعيد. دقيقة لا ما ادري ايش عشان اخر مرة. سعد خلاص. هنا سعد هنا. خلاص اللي بكيف. احمد خالد عواد اي شيء عشانك. خلاص سعد سعيد سعد سعيد سعيد سعد سعد سعيد. طيب ونبدا المسابقة. ها نشوف من اللي يفوز معانا في هذه المسابقة الجميلة، في هذه المسابقة الرائعة، وبإذن الله بنستمر معكم في المسابقات والفعاليات، وأيضا عندنا منشدين مجهزين أشياء جدا جميلة ورائعة. ورحت أبها، صح طفشت من أبها، رحت أبها ورحت خميس مشيط ورحت أماكن جدا جميلة، أماكن جدا خلابة، ولقيت شخص عمره 50 سنة في سن الزهور. اسمه في سن الزهور وعقبالها الزوج الرابع، بس ما أدري هو متزوج ولا لا. طيب وفي سن الزهور لا احنا ما نقصد احد. اي احنا بس الكلام عامي، قصه خياليه لا احد يصدق. فقابلنا هذا الرجل اسعد، وهذا اسعد جدا متحمس، يا حارس مرمى، يا قوي، يا فنان، يا سلام، يمين يسار. طيب وقابلت هذا سمير ايه، وحصلت مع سمير مين توقعون؟ مين؟ سعدان. وهذا سعدان جدا قوي، صراحة قوي. هذا سعدان من الأشخاص اللي أنا أحبهم، وقابلت معه سعد. شو ايوه روح وراه يا سلام. خلاص والله خلاص شاب. خلاص طيب الحين تحدي بين اثنين أقوياء. يلا يعني صرف نفسك. طيب باقي 2. طيب باقي طلع 2. واحد. ايوه وين هذول الاثنين؟ خلوهم يجون كذا على المسرح. طيب ما شاء الله تبارك الله، انتم صراحه جدا متحمسين. طيب ابيك تعطيك هنا الكاميرا قدامك، ترى يشوفونك مباشر، شفت كيف؟ ودي انك تعطيني عن انطباعك، وش انطباعك في الملتقى؟ وش شفت وش ما شفت؟ وش كنت تتوقع من الملتقى؟ يوبر ستي برستي؟ لا جد والله تقدر. ايش؟ لا معلش. طيب اسمعني شوف، وش انطباعك في هالملتقى الجميل؟ سعيد وانت سعد ها؟ طيب تعال وش فيك؟ طيب بالله وش انطباعك؟ انت نجحت؟ اكيد. يلا عقبال العسكري. اسمعني شوف، عقبال الجامعة ركز معاي. سمير لا امزح. شوف وش انطباعك عن هالملتقى الجميل، الملتقى الرائع؟ جزاك الله خير. طيب احسن من اول ما شاء الله تبارك الله. هذا يدل ويدل ذلك يدل على ان ما شاء الله تبارك الله في تطور وفي اشياء جدا جميله واشياء جدا رائعه، وصراحه جدا متحمس. سعد يا سلام. رشه ايوه روح خلص ابي. خلاص اعطوهم تحيه. وبقى البطل مين اللي فاز معانا؟ تعال يا والله انت ما شاء الله تبارك الله. اسمك ايش؟ اسمك مو شعر، اسمك عبد الله يعني. من حفر حفرة اللي اخي وقع فيها لازم تاخذ معها. طيب اعطوني اقوى تحيه خاصه للكابتن عبد الله. يعطيك الف عافيه يا عبد الله، واستلم هديتك. وين الهدايا؟ وين الهدايا؟ هدايا هنا، عطهم عند مصعب. طيب متواصلين معاكم حبايبنا الكرام في المسابقات والالعاب، بس الحين غير شوي. الحين تدري من معنا اليوم؟ مين؟ معانا ناس سبحان الله، الله وهب لهم اصوات جدا جميله، يعني نسميهم الحناجر الذهبيه. طيب ما ودي نحرج احد، بس اليوم بقى خلينا نعطي اقوى تحيه
لمنشدين فرقة ماسة الإعلامية. أعطون تحية قوية وين تحية. التحية؟ لا نايمين باقي. لا أقوى ما راح يطلعون. ما بيطلعون كذا قوة. يا سلام يا سلام. وبإذن الله نرجعكم مسابقات والفقرات الشيقة الجميل. خلوكم معنا لا تروحون بعيد. والسلام عليكم. وأكيد مع فرقة ماسة الفلة والوناسة. الصيف بأبها تشبه البدر وأبها، فإذا نادت أجبها، فائز إن تقتربها خيمة الصيف بأبها. يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا هي لا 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 هي لا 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 يا لا لا هي لا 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 هي لا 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 يا لا لا هي لا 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 هي لا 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 لابو متعب وخادم بيوت الله، نحب الوطن ونموت من شانه، نحمي ترابه ونبني أركانه، حنا الشعب وابونا عبد الله، لابو متعب وخادم بيوت الله، يا لا لا هي لا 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 هي لا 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 يا لا لا هي لا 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 هي لا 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 يا لا لا هي لا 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 هي لا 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 لابو متعب وخادم بيوت الله، عالسنة دستورنا القرآن، بلاد الحبيبة سيدة الأوطان، ننشد من أبيات القصيد الحان، لابو متعب وخادم بيوت الله، يا لا لا هي لا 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 هي لا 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 يا لا لا هي لا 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 هي لا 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 يا لا لا هي لا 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 هي لا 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 لابو متعب وخادم بيوت الله. القلب نادانا نادانا نادانا، والسعد حيانا حيانا حيانا، القلب نادانا نادانا نادانا، والسعد حيانا حيانا حيانا، الحزن تولى والقلب تهلى، والعين اطمأنت برؤياكم هالة، الحزن تولى والقلب تهلى، والعين اطمأنت برؤياكم هالة، أهلا صحبي فلا يخلو عيشي بلا، لقياكم موالى أهوى الفراق، القلب نادانا نادانا نادانا، والسعد حيانا حيانا حيانا، القلب نادانا نادانا نادانا، والسعد حيانا حيانا حيانا، يا إخوتي هيا نمضي بنا معا، نرسم الحب معا وننسى الأحزان، يا إخوتي هيا نمضي بنا معا، نرسم الحب معا وننسى الأحزان، جمعكم يا إخوتي نور لا ينجلي، هيا نمضي معا برضا الرحمن، القلب نادانا نادانا نادانا، والسعد حيانا حيانا حيانا، القلب نادانا نادانا نادانا،
والسعد حيانا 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 القلب نادانا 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 والسعد حيانا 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 القلب نادانا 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 والسعد حيانا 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 والسعد حيانا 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 والسعد حيانا حيانا. ومنو اللي يقول احنا ما نقدر نقدر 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 احنا نقدر احنا نقدر نرسم البسمة على وجوه البشر احنا نقدر نرسم البسمة ونخلي اثر احنا نقدر نرسم البسمة على وجوه البشر احنا نقدر نرسم البسمة ونخلي اثر وربنا خلقنا لغاية لازم نوصل للنهاية ونرفع بدنا الراية راية الدين الأغر ربنا خلقنا لغاية لازم نوصل للنهاية ونرفع بدنا الراية راية الدين الأغر ومنو اللي يقول احنا ما نقدر نقدر ومنو اللي يقول احنا ما نقدر نقدر ومنو اللي يقول احنا ما نقدر نقدر ومنو اللي يقول احنا ما نقدر احنا نقدر ومنو اللي يقول احنا ما نقدر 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 احنا نقدر احنا نقدر. ويعطيكم ألف عافية. خيمة الصيف بأبها تشبه البدر وأبها فإذا نادت أجبها فائز إن تقتربها خيمة الصيف بأبها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مساكم الله بالخير جميعا. أخوكم مشاري تميمي عضو فرقة ماسة الإعلامية أتشرف والله إني أتشرف بأن أقف على هذا المسرح وأمامكم يا أهلا بها الكرام. محمد الشراني جيب لي كرسي. اليوم أنا أشوف عظامي وتاج راسي هادين. هذا الآن دوركم. جيب لنا الكرسي. مسابقتي عبارة عن سؤال وجواب ولكن في تخصص معين يعني له في التاريخ شيء بسيط. المتسابق اللي بختاره من كبار السن من عمامي وتاج راسي يجي يتفضل معي ويجلس على هذا الكرسي وبإذن الله إن جاوب الجواب الصحيح يستلم جائزته. فأنا الآن أطلب من المشرفين الأعزاء أنهم يطلعون لي أحد له في التاريخ بس يرفع يده من عمامي وتاج راسي كبار السن. اخواني في ناس يشيرون عليك يا شيخنا. المايك يا تفضل معنا. ابي اسمع له تحيه يا شباب. وبدايتها مسك. تقدم بشوي. يا الله آمين الله يجزاك. استريح اسمي يتعرف على العام الاسم الكريم. محمد بن صالح ناصر الشهراني. أنعم وأكرم أنعم وأكرم. تحية كبيرة. أحسنتم. مسابقتي بسيطة وسامحة مثل ما يقولون. سؤال وجواب. سؤال يقول حضرت يا شيخ محاضرة الشيخ الدكتور حضرت الحصين؟ اي كويس سمعتها بس زين حضرتها كلها. في سؤال عن محاضرة الشيخ
أنا بس عشان نذكر اسمه يشرفني إني أذكر اسم الشيخ. أي نعم، أحمد الحصيني، الشيخ أحمد الحصيني في محاضرته اللي كانت قبل صلاة العشاء، الله يجزاه خير عنا خير الجزاء ويحفظه، سأل عن الرسول، مرسال الرسول صلى الله عليه وسلم، صلوا عليه، إلى مسيلمة الكذاب، تكرمون، الذي ذهب برسالة الرسول صلى الله عليه وسلم، ذهب إلى مسيلمة الكذاب وقتله. من هو هذا الصحابي الذي حمل رسالة الرسول صلى الله عليه وسلم؟ عبد الله بن حذافة السهمي. عبد الله بن حذافة السهمي. عبد الله، متأكد يا شيخ؟ في أحد عنده يصحح له؟ السؤال يقول: من حمل رسالة الرسول صلى الله عليه وسلم إلى مسيلمة الكذاب وقتله؟ قتله مسيلمة الكذاب. أنا ما أدري هل هي صحيحة أو خاطئة، هذا شيء أحتفظ به لنفسي، ولكن أبي منكم أحد يقوم يقول صحيحة أو يقول إنها خاطئة أو يصححها. إن كانت خاطئة أو صححها فيستلم الجائزة بدلاً عنه ويستلمها منه هو شخصياً. يا عمامنا، صحيح الجواب؟ نعيد اسم الصحابي. عبد الله بن حذافة السهمي رضي الله عنه وارضاه. من الصحيح؟ تعال تفضل. حطيناها الكبار السن، لكن شفنا كبار السن ما رفعوا يديهم ولا شاركوا، لكن بعد شوي ان شاء الله خليكم تحضرون عندنا باذن الله. تعال تفضل، امسحوا له بس الطريق يا اخوان. ايوه تعال. والله لا اعلم هل هو حبيب بن زيد، هل هو اللي ذكرته ام غيره، والله لا اعلم. نشوف الاسم الكريم. عبد الله خالد الأحمري. أنعم وأكرم. صحيحة أم خاطئة؟ لا خاطئة. طيب الصحيحة؟ حبيب بن زيد. أحد علمك ولا حاضر المحاضرة؟ لا حاضر المحاضرة. أكيد؟ إيه. أكيد؟ إيه. عينك بعيني. طيب الجواب الصحيح عند الاسم الكريم ايش؟ عبد الله خالد. عبد الله خالد، أبو خالد. الصحيح هو حبيب بن زيد رضي الله عنه وارضاه. محمد تعال جبل، أبغى أسمع تحية لمحمد الشهراني قوية. عطها الشيخ يسلمها له بنفسه. تفضل. الله يعطيك، الله يعافيك وما قصرت يا عمنا، الله يجزاك خير ويطول عمرك، ما قصرت ابد. تفضل الله يعافيك، ما قصرت. هذا هو يقول لك الطالب قد يتفوق على استاذه. هذا مضرب مثل امامنا الان. طيب عندي سؤال كذلك، سؤال اتوقع انه بسيط، وانا اتمنى منك يا شيخنا انك تفضل معي. تفضل معنا يا شيخنا. الشيخ هذا اي نعم تفضل، وباذن الله انك بتعرفه، بسيط باذن الله. ابي اسمع تحيه للشيخ. يعجبني تفاعلكم يا هلا بها، والله يا اهل الكرم والطيب. تفضل معنا يا شيخنا. يا مرحبا، السلام ورحمة الله، يا أهلا وسهلا. تفضل الله يحييك، تفضل. الاسم الكريم بس نتعرف عليك شيخ. مسفر حسن قليل. أنعم وأكرم. الشيخ مسفر، سؤالي بسيط، وأتوقع أن يعني الأغلب نقول يعني تقريبا 60% اللي هنا بيعرفونه، ومنها نفيد ونستفيد منك وإليك. من صاحب المقولة؟ بعض المقولات التاريخية نحفظها إلى الآن من صحابتنا رضوان الله عليهم. من صاحب المقولة؟ متى استعبدتم الناس وقد ولدتهم أمهاتهم أحرارا؟ عمر. نعم عمر بن الخطاب. الجواب صحيح، ولكن هذا والله مو بسؤالي. سؤالي يقول من قيلت
له عمر بن الخطاب حينما قالها من وجهها إليه؟ فكر يا شيخ. الصحابي الجليل عمر بن الخطاب قال متى استعبدتم الناس وقد ولدتهم أمهاتهم أحرارا؟ قيلت لمن؟ هو صحابي جليل، كذلك قيلت لصحابي جليل. فكر يا شيخ. لا يحضرني. طيب أبى أقرب لك شيء بسيط. في عهد عمر بن الخطاب تولي على مصر. في عهد عمر بن الخطاب هذا الصحابي تولي على مصر. هو عبد الله بن عمر. عبد الله بن عمر. عبد الله بن عمر. طيب من بيقول إنها صح أو خطأ؟ والله سم. أنا لا أعلم هل هي صحيحة. عبد الله بن إيش؟ عبد الله بن عمر قيلت له. والله لو عليك تيشيرت النصر جبتك. تعال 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 تفضل. مسكين لا دوري ولا كاس ولا نطلعك على مسرح، هذه مشكلة. تعال تفضل معنا تفضل. نشوف. أنا ما قلت إنها خاطئة ولا قلت صحيحة، إنه بنشوف إن قال الصح فيتوج بها الشيخ، قال خطأ تعال تفضل. اسمه كريم؟ براء محمد. البراء محمد. أنعم وأكرم. طيب هل هي صحيحة أم خاطئة؟ لا خاطئة. خاطئة. طيب من هو الصحابي؟ عمرو بن العاص. وهل عمرو بن العاص تولي على مصر في عهد عمر بن الخطاب؟ إيه. تولي عليها أكيد؟ إيه. يا شيخ ايش رايك؟ طيب جواب البراء هو الصحيح ويتسلم الجائزة من الشيخ. تعال يا محمد. تحية يا اخوان، تحية. الله يجزاك خير يا شيخ. طيب سؤالي الأخير، سؤالي الأخير يا عمامنا ترى غلبوكم عيالكم وانتم قدوتهم يعني ولا شو. دولة، أنا بسأل السؤال من هنا، واللي يرفع ايده من عمامي نقدم على المسرح الآن. أتمنى ما أبغى أحد من الشباب يطلع يصحح له أو يخطي، يطفح الكيل صراحة. ما هي الدولة الخليجية، الدولة الخليجية التي لم يتغير مسماها من عهد السلف الصالح إلى عهدنا هذا؟ بدون ما حد يجاوب ارفع يدك. تفضل معنا يا عمي، تفضل تفضل معنا. نسمع له تحية يا اخوان، تحية قوية. احسنتم احسنتم. ما يحتاج، انا اتوقع ان الجواب صحيح، ما يحتاج يجي. ما شاء الله تعرف على الاخ الكريم علي عسيري. انعم واكرم يا علي. الدولة عشان حتى يعني تكون معلومة لي ولكم، الدولة الخليجية التي لم يتغير مسماها من عهد السلف الصالح والصحابة رضوان الله عليهم حتى عهدنا هذا، الدولة هي البحرين. متأكد؟ بإذن الله. طيب قطر؟ الإمارات؟ البحرين. البحرين؟ إن شاء الله. الجواب صحيح أو خطأ؟ ما حد يقول خطأ مرة. الجواب صحيح، واسمع تحية قوية. تعال يا محمد تفضل. تفضل جائزة من محمد الشهراني شبل فرقة ماسة الإعلامية. الله يبيض وجهك، ما قصرت، الله يعافيك. هذه كانت مسابقتي ومنبري هذا اليوم. تشرفت بأني خرجت أمامكم، والآن نقدم لكم، والآن نعود مع الإبداع من جديد، وأسمع تحية قوية لمنشدين فرقة ماسة الإعلامية. الصيف بأبها تشبه البدر أبها،
فإذا نادت أجبها فائز إن تقتربها خيمة الصيف بأبها. إن كنت لست معي فالذكر منك معي، إن كنت لست معي فالذكر منك معي، يراك قلبي وإن غيبت عن نظري يراك، العين تعشق من تهواك، العين تعشق، العين يا عيني، العين تعشق من تهواك، وناظر القلب لا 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 أزكى من النظر، لما دعانا الشوق، لما دعانا الشوق جينا نراضيكم، واحترت أراضي الشوق، واحترت أراضي الشوق، ولا أراضيكم أحيي جمعكم يا كرام، وقولوا قد حل الكرام مع الكرام، آمين. تحيا بكم كل أرض تنزلون بها، كأنكم في عيون الناس أمطار، وتشتهي العين، وتشتهي العين يا عيني، وتشتهي العين منكم منظرا حسنا، أنكم في عيون الناس أقمار، عيني لغير جمالكم يا أهل الجنوب، عيني لغير جمالكم يا جمهورنا لا تنظروا، وسواكم في خاطري لا يخطر، صبرت قلبي عنكم، صبرت قلبي عن حبكم فأجابني، لا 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 أصبر. يا مسلي على خاطري يوم العيد، يا مفلسني ويا فاقري يوم العيد، يا مسلي على خاطري يوم العيد، يا مفلسني ويا فاقري يوم العيد، قولوا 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 يا لا لو يا لا لا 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 يا لا لو يا لا لا. المعاشات ما تكفي لقيمة الطاري، بربري عادي وسعر الاسترالي غالي، المعاشات ما تكفي لقيمة الطاري، بربري عادي وسعر الاسترالي غالي، يا مسلي على خاطري يا مفلسني ويا فاقري
يا مسلي على خاطري يوم العيد يا مفلسني ويا فاقري يوم العيد يا لا ويا لا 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 خذ غترة وكوفية خذ غترة وكوفية خذ غترة وكوفية خذ غترة وكوفية والثوب قبة ملكية والثوب قبة ملكية والأسعار عالية والأسعار عالية مرفوعة مية مية مرفوعة مية مية خذ غترة وكوفية والثوب قبة ملكية والأسعار عالية مرفوعة مية مية يا مسلي على خاطري يوم العيد يا مفلسني ويا فاقري يوم العيد يا مسلي على خاطري يوم العيد يا مفلسني ويا فاقري يوم العيد قولوا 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 يا لا ويا لا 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 بالله يا عمي حسن بالله يا عمي حسن بالله يا عمي حسن بالله يا عمي حسن زوجني بسعدية زوجني بسعدية والله لكسها حرير والله لكسها حرير ودفع مهرها مية وادفع مهرها مية بالله يا عمي حسن زوجني بسعدية والله لكسها حرير ودفع مهرها مية يا مسلي على خاطري يوم العيد يا مفلسني ويا فاقري يوم العيد يا مسلي على خاطري يوم العيد يا مفلسني ويا فاقري يوم العيد يا لا ويا لا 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 يوم العيد يا دنيا دان ويا دنيا دان ويا دنيا دان ولا تحسب البعد في ظنان يخلف هوانا يخلف هوانا على الترتيب يا دنيا دانا وشدت القافلة وشد خلي معهم أصبحوا في الفريش يا ليت عيني تراهم شدت القافلة وشد خلي معهم أصبحوا في الفريش يا ليت عيني تراهم روحوا يلا تسهل عليهم بعد ما روحوا قلبي تشوق عليهم شدت القافلة وشد خلي معهم واصبحوا في الفريش طحت في بيرهم ارموا علي ثيابي والدواء عندكم لا تحرموني شبابي شدت القافلة وشد خلي معهم واصبحوا في الفريش يا ليت عيني ترى تجملوه يا لجاوي تجملوه يا لجاوي تجملوه يا لجاوي ربي حباني عليكم تجملوا يا لجاويد تجملوا يا لجاويد تجملوا يا لجاويد ربي حباني عليكم على الله يا على الله طالبين الله على الله يا على الله طالبين
طالبين الله. على الله يا على الله والمعين الله. على الله يا على الله طالبين الله. يا عبد الله وين باقي بدر هيا. داويني داويني يا عبيد الله. تحت السدرة وانا ادور دوا عيوني. ما لقيته عسف لها العلة. يا ليحي يا ليحي يا دربي شاشامي. يا ليحي يا ليحي يا حجاج بيت الله. يا ليحي يا ليحي يا دربي شاشامي. يا ليحي يا ليحي يا حجاج بيت الله. يا ليحي يا ليحي يا حجاج بيت الله. يا غايبين عن عيوني تعالوا اليوم سلوني. يا غايبين عن عيوني تعالوا اليوم سلوني. قالوا نجيب لك مداوي. وش قالوا؟ قالوا وش قالوا؟ نجيب لك مداوي. قلت دلوني. وهيلي يلا وهيلي يلا وهيلي يلا يا معين. وهيلي يلا وهيلي يلا وهيلي يلا يا معين. يا راكب البحر بالله يا صياد. بالله يا صياد. يا راكب البحر بالله يا صياد. لا تعطيني سمكة علمني كي أصطاد. لا تعطيني سمكة علمني كي أصطاد. علمني كي أصطاد. وهيلي يلا وهيلي يلا وهيلي يلا يا معين. وهيلي يلا وهيلي يلا وهيلي يلا يلا يا معين. يعطيكم ألف عافية ونبقى مع أحبابنا في فرقة ماسة الإعلامية. الصيف بأبها تشبه البدر وأبها. فإذا نادت أجبها فائز إن تقتربها. خيمة الصيف بأبها. طيب ورجع المايك. طيب شفنا المسابقات دقيقة وشفنا المسابقات وشفنا الإنشاد وعندنا شيء ثالث. تعرفون وش هو؟ ها وش هو؟ ها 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 كذا. ها وش هو؟ أبي صوت واحد سكيت سكيت. ورحبوا معاي الكابتن المبدع الخطير أحمد جزاني. تحية. طيب صوت واحد سكيت سكيت سكيت. أعطوه تحية ثانية. تحية يستاهل. طيب أحمد الجزاني الآن بيقدم لنا عروض جدا ممتعة ونادرا نشوفها صراحة. توكل على الله يا أحمد. قولوا ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله. ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله. أحمد تعلمها وتدرب حتى ما شاء الله تبارك الله أنجزها، والآن تشوفوا زي ما تشوفون الآن يقدمها لكم. ما شاء الله تبارك الله أكثر من 5 سنوات وهو يعني متمرس في هذه الموهبة. يا سلام.
مرحبا بالحاضرين مرحبا يا زائرين. طيب قولوا ما شاء الله اذكروا الله العين حق اخوان. مرحبا بالحاضرين. احمد جزاني الان يستعرض امامكم وبكل لعبة السكيت، بالرغم من الارضية ما تساعد لكن ابى ان اشارك لكم. وبكل الناظرين. يا سلام يا سلام، تحية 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 تحية. طيب احمد عنده اشياء جدا جميلة بيعرضها لكم الان. طيب يا سلام يا سلام، تحية تحية عشان يستمر، تحية تحية. يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام. الصيف يمطر. طيب يا سلام، تحية تحية قوية تحية. يا سحاب الصيف أمطر. أحمد كذا توقف وأنا عندك أشياء جديدة. أوه أحمد يقول عندي أشياء جديدة بوريهم. طبعا أنا ما أعرف إيش هذه الأشياء. وش تبغى يا أحمد الآن؟ فوق 2؟ أوه لا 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 لا، تدري ايش يقول يا الكابتن أحمد؟ يقول أبي أنط من فوق 2. ها نختار 2؟ ها نختار 2، نبغى كبار. تعال تعال لابس شمال. طيب هذا 2 ما ادري هل احمد الان يا شباب نتساءل هل احمد بينط من فوق 2؟ ما ادري والله. نشوفك يا احمد اليوم بابداعك. تمطر الخير كغيما. طيب من تصب تمحو اكيد معنا ما شاء الله هنا. طيب الان احمد الجيزاني بيقفز بين 2. والله ترى لا سالك مش مالي دخل، هو ما شاء الله تبارك الله متمرس في هذه الحركات وهذه السلام ورحمه الله وبركاته. استريحوا استريحوا ارقد. ايه لانه وش تبغى ينط من فوق وانت واقف؟ ايوه. طيب والله يا شباب ان هذه صراحه فيها مخاطره، لكن ما شاء الله احمد الجيزاني تمرس لها وما شاء الله تدرب، والان يبي يظهرها لكم لعيونكم صراحه. طيب انزل كذا. ايوه الصيف بأبها تشبه البدر. احمد الكلمه لك يا احمد الان. يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام، تحيه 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 والله تحيه تحيه. طيب احمد طيب اوه متاكد يا احمد؟ والله يا اخوان احمد يقول الحين يبغى واحد ثالث. والله الشغل فيه تحدي جدا. تعال لا لا انت ثوب والله يا احمد انا ما ادري منك. احمد يتحداكم الان ويقول ابى انط من فوق 3. طيب تبغى من كبار عفوا من اولياء الامور ولا اولياء الامور ما يحتاجها؟ طيب تكسب القلب انشراحا. جانا الثالث. لا تخاف ما شاء الله الرجل تدربها يبغى يضمن. طيب وصيتك سريع وصيتك. كفو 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 والله يا نعم. طيب ضم ايوه ضم يا ضم عشان ما يصير لك شيء. ايوه يا سلام ضم. طيب احمد الان يتحداكم ويقول ابى نط فوق 3. روح يا كابتن احمد. يا سلام يا سلام، تحيه تحيه السلام يا سلام. اوه لا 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 متاكد 4 يا ناس؟ يقول ابغى رابع. تعال سعيد تعال. اي تعال. تحيه قويه. ترى يا شباب الان بينط من فوق 5 لان سعيد ترى يساوي 2. طيب يا سحاب الصيف طيب. يمطر فوق أبها طيب. ثم أسفل. وطيب يا الطيب. يا سحاب الصيف يمطر. لا تخاف ولا تخاف. فوق أبها الآن بينط من فوق 5 عفوا 4 معلش. بس أحمد بيأثر عليك المطب بيأثر. أوكي اصبر المطبات يا اخوان. ايوه ما شاء الله يخلي المطبات. طيب احمد 4 بتقدر عليهم ان شاء الله. احمد الان يتحدى على 4 اشخاص. يا سلام ما هي غريبه عنك يا احمد.
طيب يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام، والله يستاهل تحية قوية. طيب قولوا أحمد أحمد مرحبا بظل خيمة. ما دام قال كذا حامد تفضل. حامد تفضل. تفضل يا حامد. تفضل يا حامد. تفضل. طيب حامد 5. تفضل يا حامد. لا تروح. دقيقة دقيقة، أنا راح أختار واحد على كيفي. حبي تعال يا حبيبي، أسمر عمر مثل القمر. تفضل تفضل، اقلط، اركب في الغمارة. عطه تحية، يستاهل يستاهل. يا سلام. وين حامد؟ وين حامد؟ حامد وينك؟ حامد وينه؟ حامد تفضل. خيمة الصيف بأبها تشبه بسم الله. ايوه كم كذا وصل؟ كم؟ 3. وين الرابع يا شباب؟ لا دبل اكس لارج. اوه على هنا على هنا بدا يمشي على هنا. يا مرحبا. والله شكله بيغرز. السلام عليكم. يقول له والله ما خايف منك. تفضل تفضل. طيب ممتاز. الان وخرنا مطبق الطلعه. عفوا معلش. انها خير استراحه. استمع معك. ابشر ابشر. يلا يلا يلا، انا جنبي يلا جنبك انا. الله يستر. ضمه شوي. الله يستر. ضمه على بعض. الله يعينك يا احمد. الله يعينك يا احمد. يلا انسدح انسدح. يلا ناموا. يلا ناموا. خليك يا احمد بعيد، حبك يزيد. احمد. حامد خليك بعيد، حبك يزيد. جنبي طلع يا شيخ، ما اقدر، بيدحدر علي بعدين. مرحبا يا زائرين. طيب ابشر انا جنبك. يلا ابشر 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 ابشر. ما عليك ما عليك، انا بس من حقك. الله يستر. احمد جاهز؟ دقيقة امشي تشوفوني الحمد لله. اذا مت طيب ارجعوا ورا شوي. ارجعوا ورا شوي. ارجع. ايوه ارجع. والله مسكين تعبته، والله مسكين. ارجع ورا شوي. ارجع. يحسبون يعني. ارجع حبيبنا. ارجع. الان احمد الجيزاني جاهز. دقيقة بس دقيقة. ها دقيقة كمان ورا. دقيقة احمد. سعيد بنشرت ولا ايش؟ بنشرت ولا ايش؟ بنشر الا انت. كفو. قصف الجبهة. حامد. طيب ادينا لهم مكان ثاني. ها جاهز احمد؟ كويس كذا. احنا السيارات الصغيرة مكان وهو مكان. جيزاني. احمد جاهز. ضم طيب شوي. ركز هنا. ها اوكي. انت ما بقول لك ضموا. طيب يلا انسدحوا. الله يستر. يلا يا سلام. اول شيء يقولوا ما شاء الله على احمد. قولوا ما شاء الله. ضم. يلا وين التشجيع لاحمد؟ وين؟ يا سلام. ما شاء الله. اعطوا تحية يا شباب. والله انه ممتع. وين التحية؟ وين التحية؟ جدا ممتع والله. والله يعطيهم العافية صراحة. الله يعطيك العافية. شكرا اخوي، يعطيك العافية حبيبي. اقوى تحية لاحمد الجيزاني. وين؟ نجم السكيت. تشبه البدر وأبها، فإذا نادت أجبها. طيب يا شباب. فائز إن تقتربها، خيمة الصيف بأبها. طيب الآن باقي حركة عند أحمد ولا؟ الآن الحركة الخطيرة. هذه الحركة سميناها يقول لعيون شباب أبها. والله قال لعيونكم والله، حتى تبغوا تسمعونها. لعيون مين؟ ها كابتن أحمد خليك معي شوي. قول لعيون أبها، صح ولا لا؟ هذا الشيء ايش؟ عيون أبها شيء طبعا. أكيد. طيب يلا الآن هذه لعيون أبها، وسمعونا قوة تحية لعيون أبها.
طيب قولوا ما شاء الله، ترى هذه جدا خطيرة. أول شيء قولوا ما شاء الله، قولوا ما شاء الله. الآن راح يكون بينكم أحمد. طيب يا أحمد توكل على الله. أيوة بسم الله. يا سلام، تحية قوية، تحية يا جماعة الخير، تحية. لا لا ما ينفع والله ما ينفع، تحية قوية آخر. يا سلام يا سلام يا سلام. طيب أقوى تحية برضو الحامد العليان. وين التحية؟ وين التحية الحامد؟ يستاهل حامد نجم ماسة الإعلامية. جمهورنا الغالي، جمهور خيمة أبها السياحية، الآن نهدي الوضع شوي ونروح للشخصيات والمسرح ومسرحية مع فرقة ماسة الإعلامية. خلوكم تحية معنا. خيمة الصيف بأبها تشبه البدر وأبها، فإذا نادت أجبها، فائز إن تقتربها. خيمة الصيف بأبها. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. يا زين الجو عندنا يا زينه، لك الله أنه دفى وبراد زين. اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد. أنا عين فين الأولاد ذي؟ قالوا بيجوني من الرياض ولا جو. لا إله إلا الله، متى يجون؟ ذا مشبب ذي لاغز لسيويتي بدري، لسيويتي بدري. لا إله إلا الله، متى يأتي؟ قال يأتي الحين طائرته تأتي. يلا يلا جو جو جو. لا إله إلا الله. أص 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 أص. بسم الله. هلا أبوي. هلا ولدي. هلا مرحبا. شلونك؟ الله يبقيك. هنا يا ابوك. هذا ولدي فيصل يا ابوي. بسم الله. ايش بك يا ولدي؟ حب روسه مو بوقتك، حب روسه. ايش بك يا ولدي؟ وين راح الولد؟ ايش تحمل حب روسه. بسم الله. ايش به يا ولدي؟ ما عليه يا ابوي، ما عليه، لانه مزكم ما يبغى يعديك. لا شكله بحمس. لا يا ابوي مزكم استرح يا ابوي. شلونك؟ والله شكله بحمس. لا ما عليك. نعالجه. وشلونك يا ابوي؟ الله يبقيك. عساك طيب. الله يسلمك. عساك بخير يا الله يبقيك. وشلونك يا ابوي؟ الله يسلمك. الحمد لله. ولا شيء يا ابوي ما بعد غيرتها ولا اصلي يا ابوي. نعم. يصلحك، الناس تطوروا الحين، سيراميك كنب لا اخوي. لا ما عندك خبره يا ولدي، الدنيا ما علمتك. الله خبره اصليه. وشلونك يا ابوي؟ الله يبقيك. عساك بخير. شفت الجو الحلا؟ اوه من يزهمك يا ولدي؟ قطع كل حرف في الرياض. تعال هنا. الرياض لو تحط غداك عند الدريشه الظهر طبخ بدون نار. اي بس ابها ما شاء الله تبارك الله، لا جو لا اهلهم اهل كرام، ويا اخي يتشرف الواحد يستاهلون ربعنا، يستاهلون. اي والله يستاهلون ربعنا. والله العظيم. لا هي يا ابوي مراعاة قدامك لانك تحبهم وتغليهم، لكن والله هذا شيء في القلب لا بد. الله يسلمك. ولكن في الرياض والله بعد اهل كرم واهل جود، ولكن الجو ما ساعدهم ماشي. ايه كيف حالك؟ نعم الحمد لله. وشلونك يا ابوي انت؟ الله يسلمك. كيف حالك يا ولدي انت؟ جود. ايش؟ ممتاز يعني الحمد لله بخير يا ابوي. يقول بخير. خير. وش ذي قد ذي؟ تفشلنا عند الولد، لا تفشلنا. ايش قد ذي يا ولدي؟ لا يقول بخير بس انت ما سمعت قوطي يا ابوي. كبرت الله يصلحك. كبرت الله يصلح قلبك. الله الخيره. كيف اجواءكم؟ الحمد لله ابوي. على اذنك بس شوي. ايوه سم. ايوه يا لبيك. هي منى هلا محسن. ايه لا يا رجال، مخطط 221 خليه على جنب يا ابن اللي فيها ارض ب4 مليون وشوي. اشهد ان لا اله الا الله محمد رسول الله. خلها يا ابن انا عارف الارض اللي جنبها اللي بعدها. انا يا اخوي تحس يا ابن عارف عن الارض اللي بعدها اللي سايمينها ب16 مليون، عارفينها. خلها الصلاة على رسول الله. خلها ما عليك منها. هي ايش ذا؟ لا يا رجال، لا ما عليك. لا تبيع. بكم وصلت؟ 21 مليون. الصلاة على رسول الله. لا اله الا الله. يا رجال مصدق انت يا ابن الحلال؟ ولا يا رجل لو تطق ال50 مليون. انت توني شاري ارض ب80 مليون. لا وش الله كذا ما اتفقنا. يقول لك ان العقارات في ابها كانهم ناويين ان شاء الله يرخصون وذا، ولكن ما ادري. يقولون ان هذه تقريبا يعني قربت فيه من علامات الساعه صراحه، يعني رخصت الاراضي.
اي نعم. اي نطب على هلا بها وناخذ كم مره يا رجال، منها جو ومنها تبطي. اي ما عليك ما عليك. تبطي. اي يا رجال ما عليك. خلك في الرياض كلها جبال يا ابن الحلال. شوف لك احد هذا الجبل وبس يلا. طيب. جنب السودة جنب السودة ها. يلا شوف بس لا تكثر، ترى حدك 100 مليون لا تكثر. الصلاة على رسول الله. لا تكثر. اي يلا فمان الله. انا مع الوالد يلا فمان الله. فمان اقلب وجهك الله ابوك يلا. ولدي اي يا ابوي شلونك؟ ايش ذي يا ولدي؟ ميزانية دولتي يا ابوي هذه بزنس. ايش قصدي كيف تجمع الدراهم والحلال؟ كيف تجمع ام قروش؟ ام قروش. اي يا ولدي الله يوفقك. انت يا ولدي انت ايش ذي؟ ايش الصغير ذي؟ ايش ذي؟ هذا الجوال الجديد. ايش هو؟ جوالي الجديد. الجديد. عن اذنك يا ابوي عن اذنك. لا ايش ذي يا ولدي؟ هذا شو؟ هذا جوال. اقول جدو تعال خلينا نصور كيكه هنا. ايش تفعل على الكيك هناك؟ الكيك في البقاله. اقعد هنا. كيكه واحده بس. اقعد هنا بكيك. يعجبك يا جد. اقعد هنا لا اصونك بتيه. اقعد قر هنا. اني اللبس ذي انه مناغذ كذي قد دريت ان الدنيا مغسوله. هذا ستايل. ايش هو؟ ستايل. عقول ايش الستايل ذي؟ ايش دراكم انتم؟ عقول ستايل جديد. ايش الستايل ذي؟ ولد شباب. هي يا رجال. ولد انا قايل اقول انا بشوف انت كم عمرك؟ اقول طلايط. جد زين جدو اسمع، انت كم وزنك؟ شو وزنك كم؟ اقول طلايط. ولد انا بشوف شوف عند الوالد مزرعه. جدو بشوف انت متزوج؟ جد يقول كيف جيت انت؟ كيف جيت انت يا ولدي؟ يقول لك ان كيف جيت؟ يقول لك ان عند جد ان عند الوالد يا اخي مزرعه على ها فهمت، وعشان كذا قلت خلني اروح اصيف عنده ذا اليومين. شباب ما عليك. اي تعال هنا ذبحك اتصلت فيه. اقعد. انت في ايطاليا الحين؟ اشهد ان لا اله الا الله. انا في يا رجال. تعال هنا يا حبيبي عندنا اجواء ولا هي. تعال هنا يا ولدي. لكن تسمعني انا بجيكم بلحقكم على اقرب. تعال هنا. سم تعال هنا. خلاص بعدين قر هنا. بعدين اكلمك يلا فما الله. قر هنا. سم ايش بك انت مكالمات قر يا ابوي يا ابوي انك ما تدري ان هذه مشاغل الدنيا وشراكه، ترى لا تحسب ان ذا كله لي. شراكه معي. وين يا رجال؟ معي واحد من آل محي، واحد من مسعي، ومع واحد وين يعني ما شراكات. لا تحسب انها لي لحالي، لونها لي لحالي. اقول حياكم الله. الله يبقيك. انت ولا الخبل ذي اللي معك ايش اسمه ذي؟ ايش اسمه ايش؟ ستايل. كسرت هنيتك ايش اسمه ذي؟ اسمع انتم الليله عشاكم قد هو جاهز. مرحبا مليون وحياكم الله. لكن شوف الصيف ان شاء الله انتم تقضونها معي، وان شاء الله هذا الولد انزله في مجرنه وفي مبلس يحصد ويذرع ويرعم غنم ويعشم بهم كلها باذن الله. بابا ايش هذا غنم؟ ايش ان شاء يا ابوي لكن اسمعني. ايش هو؟ والله ان ابها ما تنعاف. ايش؟ ابها ما تنعاف. إيه؟ ولكن يا ابوي انت خابر مشاغلنا في الرياض لا كلها. لا حتى يا ابوي اني ما ودي اروح منه ولا منه ما قدرت. معليش يا ولد. معليش يا ولدي معليش يا ابوي افهمني. معليش انه والله الود ودي اني اقعد معك واعيش هنا ولكن تخابر. قسم ان تقعد. قسم اقول بابا تقعد باذن الله. تصطوموا معي رمضان يا ولدي. قد ذبحنا بن قال يده يصلي بنا كل ساعه. ذبحنا ما شاء الله. يصلي الحين عايش ذا ما شاء الله. ما قد عايش مع اولاد مرعي بن حمر حسن. ما شاء الله. ذبحنا به ما شاء الله. ما عارف ما شاء الله الله يطول عمرك. هبك تصلي انت ولا يصلي ذه والله ما ذه ما ينتكس الصلاه. لا يا ابوي ترى الناس مي على اشكالها يا ابوي. لا تصوموا معي رمضان وتعيدون معي يا ولدي. اقول بابا جدو ايش قاعد يقول؟ تتكلم جدك. ايش قاعد يقول؟ ايش يقول؟ انت اذا قدك في المجلس ما تقاطع كلام الرجاجيل، سمعت؟ ولا خمك بهذا الاعصاب. تعال يا ابوي انا معلمه يا ابوي كيف يخاش الرجال. اي عز الله انها تربيه الفنبينيات. اي انا لا يا ابوي ما حق. لا يا ابوي انا معلمه كيف. حتى شوف كلم جدك واعزمه على العشاء عندنا في الرياض. تجي تتعشى عنا؟ ايش؟ تجي تاخذ لك ايش ذي يا ولدي؟ لانش يا ولدي اللي علمتك اللي لا وجب عليك انت يقعد عندي في الديره هذا. تبى تروح انت روح تاخذ وجبه كذا. قسم يقعد عندي. انك ما يا ابوي اني ثانوي قاموا يحطوا لهم صيفي. لا علي يا ولدي. لا مستحيله يا ولدي مستحيله. الكلام هذا ما يعدي علي. ان شاء الله ان يقعد معي يا ولدي. وتعرفون يا اولادي تعبت. اخوك سعيد يدرس ابتعاث ما ادري فين هو وراء امريكا، وانتم في الرياض ومليت لحالي. كل ساعه اروح نصوصف لحالي واروح مع مرعي بن محمد حسن، وكل ساعه يتمنن فيا. طلعناك فين اولادك؟ ابى تعيدوا معي يا اولادي، ابى تنبسطوا معي، ابى نفطر سوا في رمضان سوا. مليت وانا قاعد هنا يا ولدي.
والله مليت. والله يا ابوي اقعدوا معي ولو 3 أشهر يا ولدي، من بعدها ذلفة الخير ان شاء الله. بعدها والله يا ابوي شوف اسمعني، والله الجميع مقصر في حق والديه، لا حول ولا ولكن العذر والسموحه، وهذا هو ولدي. شوفه انا ذا الحين ورانا. اي والله يا ابوي كلنا مقصرين معكم، ولكن الهتنا ذا الدنيا وانت خابر مشاغل الدنيا، ولكن لك مني عهد باذن الله ان نقعد معك ونصيف معك وان امكن سكننا معك يا ابوي. تسلمون بعد؟ تسلمون. والعذر والسموحه يا ابوي. تسلم يا اولادي. الله يحفظك. لا حول ولا قوة الا بالله. يا اولادي يا خوفتي، الجوع اللي مر علينا اللي كنت نقص لكم، يا خوفتي انه بكره تقصون على اولادكم نعمة كنتوا فيها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خيمة الصيف بأبها تشبه البدر أبها، فإذا نادت أجبها فائز إن تقتربها. خيمة الصيف بأبها. جمهورنا الغالي، جمهور خيمة أبها السياحية الدعوية السادسة، حنا وصلنا معاكم إلى نهاية فقراتنا لهذه الليلة. أنا والأخ حامد العليان كنا معاكم في التقديم، أيضا معنا الأخ المنشد سلطان الحربي. أقوى تحية، يستاهل. أعطوه تحية يستاهل. طبعا الآن بنكرم شركاء العمل اللي صراحة ساهموا وتعبوا. وأيضا معنا سلمان الياسين. أعطوه تحية سلمان الياسين. وأيضا معانا المنشد القوي وائل بناي. تحية قوية، يستاهل يستاهل. وأيضا حبيبنا الغالي خالد زغلول، منشد صاحب الألحان الحجازية. وين خالد؟ خالد زغلول، يا مرحبا. أقوى تحية له، يستاهل. وأيضا معانا اللي صراحة كان له دور في المسرح، أعطوني تحية للرجل سكيت أحمد جيزاني. أيضا معانا في هذه الليلة حبيبنا الغالي علي المعلم. تحية قوية. وأيضا أعطونا تحية اللي صراحة أدى مسابقة ومثل معانا مشاري التميمي. أكيد ولا ننسى علي القحطاني، أقوى تحية. ودي بعد تعطون تحية قوية للرجل الخفي مصعب الهبيري. وأيضا أكيد شبل ماسة الإعلامية والمسرحي، ولا ننساه فيصل الشهراني. ولا ننسى أيضا محمد المقفدي. وين محمد المقفدي؟ الشيبة وينه؟ طيب وصل عم مشبب. طيب والآن نعطي تحية المنشد الصاعد محمد المحية، تحية قوية. وأيضا حبيبنا خلف الكواليس واللي جهز معانا للمسابقات والألعاب محمد الشهراني، نجم ماسة وشبل ماسة. صراحة كان له دور ترى اليوم، بس يعني ما كان له ظهور. طيب يعطيكم ألف تحية. لا نسيت، وين علي ذيبان؟ وينه؟ أقوى تحية لعلي ذيبان. علي ذيبان الكنترول عندنا. وأيضا لا ننسى وينه اللي معانا. ترى الحين بنجيبكم ناس في خلف الكواليس يعني ما اشتغلوا معنا هنا، لكن صراحة كان لهم دور بارز. أقوى تحية لعلي، أقوى تحية، يستاهل علي ذيبان. باقي واحد وهو رأس الهرم وهو قائد هؤلاء المسيرة، بس نسينا واحد. ماجد المعيدي وينه؟ ماجد المعيدي الإعلام الجديد عندنا، ماجد المعيدي، أقوى تحية له. أيضا لا هذا يبغى له الصوت جماعي، لأن صراحة
بنجيب اسم قوي وهو مؤسس فرقة ماسة الإعلامية. صراحة بذل الغالي والنفيس عشان تتحقق تكون فرقة إعلامية، ولازم نبي قوية تحية قوية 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 تحية قوية تحية. مقبول عتيبي، أعطوه تحية تحية. أيضا نسينا واحد وأكيد ما ننساه، لأنه خلف كل عمل يقف عليه في أفلام ماسة، موسى خواجي. هؤلاء كانوا معكم الليلة، إنهم نجوم ماسة الإعلامية. هؤلاء من وقفوا لمدة 24 ساعة ليعملوا جاهدين لإسعاد جمهور خيمة أبها السياحية الدعوية. كان معي من التقديم حبيبنا الغالي حامد العليان، أقوى تحية له، يستاهل. يعطيكم الف. طيب ودي أنوه على شيء اللي هو من الإخوان، طبعا ما شاء الله تبارك الله أقاموا هذا الملتقى الجميل. لولا ما سووا هذا الملتقى ما كان شفنا هذه الوجيه النيرة، هذه الوجيه الطيبة مثلكم وشرواكم. طبعا هناك عندهم يستقبلون تبرعاتكم عشان يكون إن شاء الله في شيء جديد وينوعون في بعض الأشياء. أتمنى أنكم تدعموهم، لا تبخل على الريال اللي بيطلع إن شاء الله، وبإذن الله بيكون من موازين حسناتك. هذا والله أعلم وأحكم، وصلى الله وسلم إن شاء الله. لا ننسى موعدنا معكم يوم 21/11 في نفس الموعد وفي نفس التوقيت. خلوكم مع ماسة الفلة والوناسة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خيمة الصيف بأبها تشبه البدر أبها، فإذا نادت أجبها، فائز إن تقتربها. خيمة الصيف بأبها فيها تحلو السياحة، فيها للمرء راحة، فيها تحلو السياحة، فيها للمرء راحة. إنها خير استراحة تكسب القلب انشراحا، إنها خير استراحة.